صارنا 4-5 سنين ما شفنا مثل هالعيد. الحمد لله عيد تمام، جينا على الحديقة احنا اولادنا ومبسوطين الحمد لله ومسرورين بألف خير. الحمد لله كل شيء متوفر، كل شيء متوفر. يعني الأجواء العيد ما شاء الله، جو العيد الأطفال مبسوطين، وأول مرة بحياتنا عدي علينا هيك فرح، فرحته والبهجة العيد. يعني ما كنا نحس بهجة العيد إلا العيد هذا ما شاء الله. اول مره يصير عيد بالرقه نحضره، والله وجايب اخوتي لهون نحضر العيد بالرقه، ودحق الفرحه الاولاد وهاي على المرجوحات وهاي فرحتنا على الحصن. صار لنا زمان والله ما نشوف الرقه والعيد بالرقه.